اذا مشاهدينا الكرام، تبعي قناة صافي السيد، اخيرا المياه تصل الى سد سيدي عبد الرحمن وسط اذا هتاف هنا وفرحه للساكنه. الكل كان كينتظر مشاهدينا الكرام هذه اللحظه، فالكل انتظرها. اذا لحظة تاريخية، لحظة معبرة هنا صراحة. بقاو معنا مشاهدينا الكرام باش غنمشيو معكم. ناس كاين اللي جا من هنا، الكل. اذا الكل هنا مشاهدينا الكرام يعبر. اذا صراحة لحظة تاريخية مدينة أسفي، عودة المياه إلى سد سيدي عبد الرحمن. الساكنة كل هنايا إذا على طول هاد الساقية هذه الساكنة يعني فرحانة وكتنتظر، يعني كتستمتع بهاد المياه، المنظر أو الجمالية ديال هاد المياه هذه اللي غتعيد الروح إلى سد سيدي عبد الرحمن، وبالتالي الى الساكنة ديال مدينة اسفي وجميع الحياة البرية اللي كتعيش هنا من طيور من حيوانات. يعني هذا السد فهو صراحة فضله كبير، هذا الماء هذا فهو الدور ديالو كبير الماء. السلام عليكم اخوان، بخير وعلى خير، ياكم بخير ناشطين. حنا فرحانين الحمد لله ملي جا لينا هذا الماء، الحمد لله ونشكروه. ونقول لك المهم ما هضروش عليه هو الماء، وجعلنا من الماء كل شيء حي. هذا راه متنفس ديال المدينة. والسلام عليكم ورحمة الله. شي كثير تبارك الله، والنعمة جات اخويا، راه خير مولانا تبارك الله، جا النعمة. المورد اخويا باش نوردوا البهيمات، نوردوا حالتنا وخويا نكونوا بحال درك عارف، خصنا نوردوا البهيمات ونعيشوا نصبلوا حويجات، واخا ما نديروا حتى حاجة، نجيو نشوفوا بعينينا، شوفها بعينينا، شوفها بعينينا، راه كلشي خير موجود، خير موجود، خير. دابا نشوفها بعينينا ونريحوا نديروا الطاجين بخير ولا خير. هذه النعمة الزينة اللي كنفرحنا شي كثير تبارك الله، هادشي كاين اخويا. السلام عليكم، بحري حربي عبد الجليل. تحياتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبعدا. أنا خويا أبو عجالة، بعد الرسالة اللي كنا وصلنا للسيد العامل هو دار بحسابها، تنشكروه من هذا المنبر، تنشكروه له هو ولا دوك الناس المسؤولين اللي وقفوا، الناس اللي وقفوا وساندوا باش رجعت لنا هذه المويه، رجع لنا هذا الروح. جازين بخير. كنتمناو من الله سبحانه وتعالى باش يحافظوا على ما يدوهاش لنا اللوزين. لا كانوا غيدوها اللوزين ما يخلوها في بلاصة، ما عندنا ما نديروا بها. لا كانوا غيدوها اللوصيبي خلوها في بلاصتها. هذه المويه محتاجه لها الساكنة ديال اسفي، هي اللي محتاجه. حنا اللي مشينا وقفنا هذيك الوقفة، انتم ركبتوا معنا وداروا الناس وجهنا. ومن هذا المنبر تنتمنى من هذا الجمهور ديال اسفي باش نهار السبت عندنا مويه رجعت ال barrage، وعندنا نهار السبت اولمبيك في ال terrain كاس عرش.